مرحبا شباب، ان شاء الله طيبين. معكم اخوكم محمد من قناة Online Gamer، واليوم جايب لكم مقطع عن شخص شحن 2,000,000 جوهرة في Clash Royale. طبعا مقطعنا اليوم مقطع سريع. طبعا هذا الشخص كسر رقم الشيف بات. الشيف بات شحن ب10,000 دولار، اما هذا الشخص شحن ب14,285 دولار، 14,000، يعني شوف المبلغ الكبير. طبعا هذا فكرة المقطع مأخوذة من YouTuber أجنبي، فقررت أنزلها. طبعا هذا اللي هيك فتح صناديق عنده في مقطع في اليوتيوب مدته ساعتين، هو عم فتح صناديق وعم مكس قريته أو لعبته. المهم بدي احط لكم، بحط لكم رابط المقطع تحت في الوصف اكيد. طبعا مدة المقطع ساعتين، هو عم فتح باكجات، يعني مقطع خرافي، يعني 14,250 دولار، يعني شيء مجنون، شيء مجنون، شيء مو طبيعي. يعني هذا شيء جنون. اكيد بتلاقوا الرابط تحت في ال description، وراح احط لكم مقطع من مقطعه، اكيد بمقطعي، يعني عشان افرجيكم شلون عم بلعب. يعني 2,000,000 جوهرة هون مثل ما انكم شايفين، يعني بيرك جالس يطور في كروت بشكل رهيب، معه 2,000,000 gem، يعني شيء خرافي. شوف الفلوس، شوف ال gold، شوف ال gold، جالس يدور في كروت يعني بكل بساطة، يعني 14,000 دولار رواحة لهي اللعبة. يعني مصدقين ايش؟ 14,000 دولار، 14,000 دولار، كسر رقم الشيف بات، يعني شيء خرافي. بتلاقوا رابط المقطع تحت في ال description اكيد. شوفوا ال gold. طيب هذا اللي كان عندي اليوم، يعني هيك مقطع سريع. اذا عجبك المقطع حط ادعمنا في ال like وال subscribe، حطوا لي تحت في التعليقات المقطع القادم عن ايش يكون. يعني انا بدي مساعدتكم لاني ما عم بعرف عن ايش انزل بالضبط. ان شاء الله يكون المقطع عجبك، لا تنسى من ال like وال subscribe وال share، والسلام عليكم.